السلام عليكم، تحياتي لكل مغربي ومغربية في جميع أنحاء العالم، داخل الوطن وخارج الوطن. تحياتي من طنجة للكويرة، من الشمال الجنوب. اللهم احفظ ملكنا ويخلي لنا ويشافي لنا ومولاي حسن والأسرة العلوية بشعار الله الوطن الملك. وديروا لينا j'aime، commentaire، partage، ديروا معنا abonner. تحياتي للمغاربة اللي تيفهموني وكنفهمهم. شفنا هاد الاواخر ان المهاجرين غير النظاميين في سبتة المحتلة المغربية ان كان وراءهم شيء، ولا تشحنوا الشباب المغربي ولا شي حاجة. المهم كنشوفوا هذا الفيديو، العائدين من سبتة المحتلة. سمعوا. احسن بلاد هو المغرب. انا في المغرب. احسن بلاد هو المغرب. احسن بلاد هو المغرب. كل 70 درهم. كل وكال. ومغرب وبنادم كلا كوميره ب 10 دراهم، الله يطيرني. وكما وكارو 300. ديما مغرب، اسبانيا والو. ايوا راه ديما مغرب وغتبقى ديما مغرب، حيتاش هاد الشباب اللي كانوا في سبتة المحتلة المغربية شافوا الأوضاع تمايا وشافوا الحوايج تمايا وشافوا عارفين سميتو. هادو أغلبية أقل من 18 سنة، كاينين الناس ديال 18 سنة، كاينين الناس مخلطة، أغلبية نساء ورجالا وأطفالا وكل شيء. كان آلاف كان باغي يهاجر إلى سبتة المحتلة المغربية، وهي أرضنا، وهي سبتة ومليلية راه أرضنا ومن طرفنا. هذيك إلا سميتو غير النظام ديالها هو الإسبان، الحكم ديالها إسباني. حنا ما عندنا ما نديرو، إن شاء الله بغينا ترجع لينا سبتة ومليلية إن شاء الله. أما غادي ندوزو هادشي، هاد المشاكل، شكون هو وراء هاد المشاكل كاملة اللي وقع، هاد الأوضاع ديال الشغب اللي وقع في باب سبتة وهادشي كامل كان وراءه دويلة الكراغلة. ها هي دويلة الكراغلة، هو كان السبب ديال هادشي كامل، ديال هادشي. بانوا الخونة وبانوا الكوفيين، بانوا الانفصاليين، بانوا بزاف ديال الحوايج بانوا. هاد الفيديو بغيت يوصل للناس، الأولياء والآباء، والشباب المغربي والشابات المغربية، المغاربة. هاد الفيديو ما درتوش على سميتو، راه أن أوروبا كتبغي باغية يد العاملة، ولكن باغية الدبلوم وباغية اللغة، باغية شحال من حاجة، الشروط كتبغي أوروبا. باغي تمشي أوروبا، باغي تحسن الأوضاع، إيه، ولكن خصك ضروري دير هاد الشروط اللي عندك، يعني عندك دبلوم، عندك اللغة، يعني مستعد باش تمشي عادي جدا. يعني تما باغية الكتاف وباغا اللغة وباغا الدماغ وباغا القراية، ماشي غير اجي وسير لتمايا، سمعتيني؟ الناس شوية كاينين قلة الوعي في المغرب، وتم الشحن ديالهم بنادم قلة الوعي، وتم الشحن ديالهم وزاد الوضع على وضع. وأيها الدويلة الكراغلة الكرغوليون راه عايقين بكم بالملعوب، وعايقين بكم اشنو كديروا من وراء الكواليس، عارفين اشنو كديروا انتوما والنظام ديالكم التبوني والعسكري شنقريحي موليكوش. المغاربة انا كنشوفوا الصور ان ديال بعض الصفحات الفيسبوكية والواتساب والى غير ذلك والانستغرام، المهم جميع التواصل الاجتماعي، المهم دايرين هاشتاغ ما تصيدش عندك، تصيد. مع هاد الصفحات ديال الكرغولية اللي كينتحلوا الشخصية المغربية، باللي ان ديروا شي حاجة وسميتو عندك تصيد. رجال الحموشي، السلطات الأمنية، كنتوما كنشكركم والله يحفظكم على المجهود اللي كديروا، على السهر علينا اللي ساهرين، كنشكركم. ونوصيكم السلطات الأمنية كاملة، السلطات الأمنية كاملة، أي كرغولي بين قوسين جزائري بان لك في المملكة، بانت لك في المملكة الشريفة أو في مدينة مغربية، ديروا ليه الترحيل فوري، وقلبوا ليه التليفون ديالو اشنو كاين، اشنو داير فيه واشنو حاله، ضروري دوزوا ليه التليفون ديالو، في دوزوا ليه السكانير، ضروري ما يكون داير شي حاجة في التليفون. خوتي المغاربة، ديروا لينا j'aime، commentaire زوين، partage، وتحياتي للمغاربة كاملين بشعار الله الوطن الملك. تحياتي لكم.